السلام عليكم، عسلامة أصدقائي. والله راني فرحان فرحة ربي اللي يعلم بها. نقدر نقول لكم حاجة، على بالي كاع راكم تسقسوا فيا يا إدريس علاه زعفت. أنا المشكل تاعي ماهوش في النقد، النقد هضر واش تحب، لأنه اللي ما عندوش النقد البناء ولا ما يقدرش يوصل روحه للبلاصة اللي راهو فيها. انا المشكل تاعي في زوج عباد اهداوني، قالوا لي عليا كلام والله غير واعر، وهادو ما ناس مستوى، على بها زعفت. ثاني شيء وعفوت عنكم، الله يسمح دنيا واخره، ما دام رانا في 10 ذو الحجه. الاجمل من هذا لقيت باللي انه الناس كامل تحبني في هذا المجال، ولقيت ناس بزاف تفاعلوا معايا، لانه les messages والله غير الله يبارك بالمئات. اللهم صل على محمد، ربي يكبر شانكم. وعرفت باللي الناس تحبني، هذا فضل الله. ربي يعطيكم لهنا وما نساش خيركم، بارك الله فيكم. والحمد لله انه هذا المحتوى دخل البيوت تاعكم. الله يعطيكم كل خير، نتمنى لكم النجاح، ومادام رانا في 10 ذو الحجة الله يفتح عليا وعليكم بالخير. السلام.